في هذا الفيديو بنعيد الذكريات مع النسخة اللي أمامنا الآن من الإصدار الأمريكي لجهاز الدريم كاست، وبنتعرف على كل ما هو موجود في هذا الصندوق ويخص هذه النسخة. جهاز الدريم كاست يعتبر سابق لعصره، أو كما يذكر في الإعلانات الأمريكية هو يفكر، لأن الدريم كاست يحمل الكثير من الأفكار، ولكن للأسف فترته تعتبر مختصرة. بداية الانطلاقة كانت في اليابان بتاريخ 27 نوفمبر سنة 1998، ثم أطلق في أمريكا بتاريخ مميز 9/9/99، وبعدها في أوروبا بتاريخ 14 أكتوبر سنة 1999. في أسفل الواجهة من الكرتون يوجد تنويه بأنه يحتوي على وحدة دريم كاست باللون الرمادي، ومودم، ووحدة تحكم، وكابل طاقة، وكابل صوت ستيريو AV، ودليل التعليمات. هنا طبعا يوجد لقطات الشاشة لبعض الألعاب، وأيضا لقطات أخرى في الجهة الخلفية، والمفروض تكون اللقطات الخاصة بال19 لعبة اللي كانت في عناوين الإطلاق لهذا الإصدار. والشيء المهم وجود علامة التوافق مع نظام ويندوز CE، لأن في ذاك الوقت كان الجهاز يدعم الاتصال بالإنترنت. والآن نبدأ بفتح الصندوق أو الغلاف الكرتوني للجهاز، وهنا يقول لك شكرا لشرائك سيجا دريم كاست، يرجى قراءة الدليل المرفق بعناية قبل الاستخدام، لأنه يحتوي على معلومات مهمة حول ميزات واستخدام سيجا دريم كاست. احتفظ بالدليل في مكان مناسب للرجوع إليه في المستقبل. وأول شيء بنواجهه في الكرتون وحدة التحكم، الكنترولر. كابل الطاقة، الديسك الخاص بمستعرض الويب. طبعا لما يكون الجهاز متصل بالشبكة عن طريق كابل الهاتف، تركب الديسك وتبدأ بعملية التصفح. وهذا هو كابل الهاتف الخاص بالشبكة. وهنا الكابل الخاص بالتلفاز. وهنا دليل التعليمات مع بعض الإضافات الأخرى. وآخر ما تبقى في داخل الكرتون طبعا جهاز الدريم كاست. تصميم جميل وأنيق. سيجا دائما متميزة في تصميم الشكل الخارجي للجهاز. طبعا يوجد في الواجهة الأمامية للجهاز 4 منافذ للكنترولر، وفي الجهة الخلفية من الجهاز توجد منافذ لكابل الطاقة والسيريال والAV اوت ومنفذ اللاين. وهذا هو شكل المودم الخاص بالشبكة. طبعا هنا زر الأوبن اللي يفتح لك الغطاء الخاص بالديسك، وعلى اليسار زر التشغيل اللي هو الباور. وطبعا لا يوجد زر إعادة للعبة على الجهاز، لأن الإعادة بتكون عن طريق الكنترولر. تضغط الأزرار الملونة مع بعض، ومن ثم تضغط زر ستارت، وبكذا تتم إعادة اللعبة. ونجي للكنترولر. طبعا جميل، والشيء المميز في الكنترولر الفتحة الخاصة بالVMU اللي هي الذاكرة المرئية. لكن هل من المعقول انها اثرت على مكان السلك؟ يعني لهذه الدرجة المصمم ما حصل طريقة بان السلك يكون من فوق او من خلف مدخل الذاكرة؟ لان في هذه الحالة وانت جالس تلعب ومع الحماس في اللعب انت كذا بتسحب الجهاز معك، وهذه كارثة صراحة. يعني الطريقة أشوفها سهلة، مثل ما صارت في كنترولر الإكس بوكس. طبعا الإكس بوكس جاء من تالي، يعني يمكن تعلموا من الخطأ اللي كان في كنترولر دريم كاست. وعلى حسب اللي سمعته، إن كانت المعلومة صحيحة أو خاطئة، إن سيجا هي اللي صممت كنترولر الإكس بوكس.
والآن نوصل للدليل الإرشادي والملاحظات والإضافات. وعندنا هنا أول شيء الديسك التجريبي المعروف بالديمو، ومتوفرة فيه بعض الألعاب، طبعا مهي بكاملة، فقط تجريبية. وهذه بطاقة شرح للتصنيفات العمرية الخاصة بالإقليم الأمريكي. وهنا استمارة تعبيها وترسلها إلى العنوان البريدي الخاص بسيجا الأمريكية، أو تسجلها عن طريق الموقع الإلكتروني sega.com، وبعدها يمكن يكون من نصيبك جهاز أركيد خاص بلعبة كريزي تاكسي. صراحة شيء جميل في ذاك الوقت. ومن ضمن الأشياء الجميلة أيضا عرض اشتراك مجاني من مجلة سيجا دريم كاست. وهذه الأوراق عبارة عن ملاحظات وإرشادات وكلام كثير. وأخيرا دليل التعليمات. وصلنا إلى نهاية الفيديو، وهذا كل ما هو موجود في داخل الغلاف الكرتوني الخاص بالدريم كاست، الجهاز اللي استمتعت فيه كثيرا، ومن المحزن جدا أن فترته مختصرة، يعني من أواخر عام 98 إلى 30 مارس من عام 2001. أتمنى أن الفيديو أعجبكم، وشكرا على المشاهدة.